السلام عليكم خوتي. Bon، هذا منتوج تاع بلاط، منتوج بلادي. Voilà، حنا ندعموا المنتوج تاع بلادنا. Voilà، جاونا ناس، جينا نبيعوا لهم الكاشير pâté. Voilà، هاي لك، هاي لك جديده، ماشي قال من الوصل ولا قديمه. هاي لك، هذا وين بسم الله، قلنا بسم الله باش نبيعوا. المرة الاولانية tranche زوج، la troisième ولا la quatrième tranche، voilà نلقاو الريش تاع الدجاج. Voilà خاوتي، حاسبوني بربي، والله العظيم الريش تاع الدجاج ها هو ها. دوك ما فهمناش، دوك هاتيك نشرو منتوج تاع الجزائر نموتو، نشرو من هيكا راكو تقولوا تموتوا. ما فهمناش. هاوليك وسلعه جديدة جبناها البارح العشيه. Voilà، وداخل فريغو، الحمد لله. يا خوتي يفهمونا واش نديرو، ما فهمناش، وربي يستركم وبارك الله فيكم، جزاكم الله خير. هذا message لوزير التجارة ومصالح المراقبه، ما تطيحوش غير صحاب الحوانت، روحوا شوفوا صحاب الوزينات، شوفوا صحاب الوزينات. ما بالناش، ما فهمناش واش كاين. هذه هي، حنا تا المواطنين كيما نبيعوا الكاشير نجمو نشوف جهة واحدة اخرى. بارك الله فيكم والسلام عليكم، ربي يحفظكم.